عسلامة ومرحبا بكم في فيديو جديد، ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم باش نعملوا مع بعضنا ال soufflé. ال soufflé باش نعملوا بعجينه تجيكم طرية برشا، وصدقوني تجي كيف نتاع الشارع بالضبط. تبعوا les étapes اللي باش نعملهم باش تتحصلوا على ابن سوفلي. اول حاجة باش نبدا نعمل ال pâte نتاع ال soufflé. Donc اول حاجة باش نحط هوني عندي 150 مليلتر ماء دافي، يلزموش يكون بارد الماء ومش دافي معناها مش سخون برشا باش ما يقتلش مفعول الخميره. Donc باش نزيد عليه sachet خميره نتاع خبز، وباش نزيد مغرفه سكر. السكر باهي ياسر يخلي لنا الخميره تتفاعل فيسع فيسع. Donc باش نخلط المكونات هذوما، باش نزيد عليهم هوني عندي ابيض نتاع عظمه، الاصفر باش نخليه من بعد ندهن بيه كعبات السوفلي من فوق، وتويكا باش نستحق الابيض نتاع العظمة. كما قلنا باش نخلطوا السوائل الكل بالكدا بالكدا، وباش نزيد هوني عندي هما باش نستحق كاين حكار 5 مغارف زيت زيتونه. هكا باش نحط تويكا حشطارهم لهنا، ومن بعد الشطر الاخر باش نكملوا باش نزيدوا وقت اللي نكمل نعجن ال pâte نتاعي. Donc طريف زيت زيتونه، وتوا باش نزيد عليهم 300 غرام فرينه مغربلين bien sûr. Donc عندي 300 غرام فرينه باش نزيدهم قبل ما نبدا نعجن bien sûr. باش نزيد عليهم عندي هوني خميره نتاع كاتو، باش نزيد هكا مغيرفه صغيرة بالكل، رشه كيما نقولوا، رشه صغيرة نتاع خميره نتاع كاتو، يزيد يطري لنا ال pâte نتاعنا بالكدا. وتويكا bien sûr ما ننساوش مغرفه الملح، وباش نبدا نخلط كل شيء قبل ما نبدا نعجن بيديا بالكدا بالكدا. وبعد ما تتعجن ال pâte في l'étape الاخراني باش نزيد هكا زوز مغارف زيت زيتونه اللي خليتهم. Donc تويكا بعد ما عجنتها في l'étape الاخرانية باش نزيد حكار زوز مغارف زيت زيتونه، وباش نزيد نعجنها مليح مليح. هي déjà توا طرية طرية ما نقولكمش ال pâte، توا باش نزيد نعجنها مليح بزيت زيتونه، وباش نخليها ترتاح bien sûr حتى لين يتضاعف الحجم نتاعها. Donc تويكا بعد سويعه كيكة خمرت وتضاعف الحجم نتاعها، كيما تراو ال pâte ظاهره طرية على الاخر، اغزروا لها كيفاش. Donc تويكا sur un plan de travail نظيف باش نحط طرية فرينه مش برشا باش ما نهلكلهاش ال texture نتاعها، ونحلها بالقلقال. Donc كيما تراو حليت هوني ال pâte، ما نحكي لكمش على ال pâte قداش مطوعتني وقداشها طرية على الاخر. Donc باش ناخذ هوني بكيس باش نحل هكا كعيبات كعيبات. Donc باش نعملوهم كيما تراو متوسطين شوية، ما همش صغار وما همش كبار. Donc كيما ريتو حليتها بالكدا بالقلقال، وتويكا باش نحط الحشو نتاعي. انا هوني باش نحط طريف هريسه، باش نحط طريف هريسه، وباش نحط fromage و thon ونسكرها. Donc حطيت الهريسه، باش نحط un peu de fromage. سامحوني على خاطرني راني نصور بيدي وحدي، هكا نحطو فيها جبن بالكدا. و bien sûr كيما قلت لكم ما نساوش ال thon. Donc حطيت ال thon وال fromage، وتويكا باش نسكرها كيما هكا. نحاول من هوني نستويها، نوريكم كيفاش. Donc سكرتها، نحاولوا نسكروها بالكدا، نجمو نعملو هكا motif من هوني باش نسكروها بالكدا. Donc سكرتها كعبة سوفلي، وتويكا باش نحطها في طبيق فوق papier cuisson، وال four déjà توا من توا حطيتو يسخن حتى لين نكمل نعمر الكعبات الكل. لازم نسكروها مليح باش ما يخرجش الحشو، ومن بعد نعملو الظفره من هوني. كيما قلنا حطيناهم فوق papier cuisson. عندي هوني اصفر نتاع العظمة باش ندهن الوجه نتاع الكعبات السوفلي بالاصفر نتاع العظمة باش يجينا لونهم doré ومزيان. نجمو زاده عندي هوني طريف زعتر، طريف هكا على الوجه باش يعطينا منظر مزيان. وتويكا كيما قلنا ال four déjà تويكا سخون بالقدا، حليته ملي بديت نحل في كعبات سوفلي باش ندخلوهم حكار نصيف ساعة حسيلو. انت عينك ميزانك على 180 درجة حتى كشلين يولي لونهم هكا ال doré المزيان. السوفلي متاعنا خرجناه من ال four، صدقوني بلي باش نقول لكم قداش بنين وقداش جاي طري. هاكم تشوفوا كي تحل الكعيبه تحسها من منظرها اللي هي بنينه برشا برشا. donc ان شاء الله تجربوها ال recette وما تنساوش تدعموني. الى اللقاء في فيديو جديد.